ميد راديو. ميد راديو. غادي نمشيو لواحد الفطائر اللي دغيا تيوجدوا تيجيو بحال يعني التكستور ديالهم كتجي بحال السفنج خفاف ودغيا تيوجدوا. غادي نحتاجو زلافه ديال الدقيق الفورس، زلافه ديال السميده رقيقه، معلقه كبيره مع مراش ديال الخميره الفوريه ديال الخبز، قبيصه د الملحه، معلقه كبيره مع مراش ديال السكر سنيده، كيس واحد من خمارات الحلوى 8 غرام، وكيس واحد ديال الفاني، وجوج زلافات ديال الماء دافي. يعني ناخذوا الزلافه هي اللي غنعبروا بها المقادير. هادو فطائر في المقله دغيا تيوجدوا وقلنا تيجيو يعني بحال السفنج خفاف. زلافه ديال الدقيق الفورس، زلافه ديال السميده رقيقه، معلقه كبيره مع مراش ديال الخميره الفوريه يعني ديال الخبز، قبيصه د الملحه، معلقه كبيره مع مراش ديال السكر سنيده، خماره د الحلوى 8 غرام، وساشي ديال الفاني، وجوج زلافات ديال الماء دافي. ففي واحد الاناء غادي نديروا المقادير مع بعضياتهم الا الخميره ديال الحلوى. يعني غادي ناخذوا زلافه دقيق الفورس مع زلافه ديال السميده رقيقه مع معلقه كبيره مع مراش ديال الخميره الفوريه مع الملحه مع معلقه كبيره مع مراش ديال السكر سنيده مع ساشي د الفاني. نخلطوا كلشي وغادي نجمعوهم دوك جوج زلايف ديال الماء دافي حتى ينسجموا لنا المكونات مع بعضياتهم. الا احتاجينا جوج زلافات من الماء دافي يعني ممكن من بعد يعني نوضعوهم، يعني ممكن اننا نزيدوا شويه، انا عندنا ميزاننا. فلانه كل طحين يعني تيشرب على حسب الكميه اللي تياخذ ديال الطحين وديال السميده. ففي المقادير مضبوطه هاجر عطات جوج زلايف ديال الماء دافي باش حضرت هاد الفطائر. نتوما عندكم ميزانكم ممكن تحتاجوا، المهم ما ديروش جوج زلايف ديال الماء دقه واحده. دائما كنخلطوا النواشف مع بعضياتهم وكنبقاو نجمعوا بدوك جوج زلايف ديال الماء وكنشوفوا الا احتاجينا نزيدوا. من بعد هذا الخليط اللي حصلنا عليه غادي نوضعوه في الكاس ديال الخلاط الكهربائي ونطحنوه مزيان حتى يتخلطوا لينا. عاد غادي نضيفوا خماره حمراء ديال الحلوى 8 غرام ونعاودوا نخلطوهم مره اخرى يعني ونوضعوا هذا الخليط ديال كاس الخلاط الكهربائي نخويوه في واحد الاناء وغادي نغطيوه ونخليوه حتى كيخمر. فنتمنى تكون وصلتكم الفكره. يعني قلنا في واحد الاناء غارق غادي نديروا جميع المكونات ما عدا الخماره ديال الحلوى. غادي نديروا زلافه ديال الطحين الفورس، زلافه السميده رقيقه، معلقه كبيره مع مراش ديال الخميره الفوريه، قبيصه ديال الملحه، معلقه كبيره مع مراش ديال السكر سنيده، ساشي د الفاني. نجمعوا هاد الشيء مع بعضياتهم مزيان وغادي نخلطوا دوك جوج زلايف ديال الماء دافي حتى ينسجموا لنا المكونات تقريبا. يعني غنحتاجوا جوج زلايف ديال الماء دافي وانتم عينكم ميزانكم. مهم يعني في المقادير اللي عطات مضبوطين تقريبا كفاوها جوج زلايف ديال الماء. من بعد غادي نوضعوهم نخلطوهم وغادي نوضعوهم في الكاس ديال الخلاط الكهربائي حتى يتخلطوا لينا مزيان. عاد غنضيفوا عليهم خماره د الحلوى حمراء 8 غرام ونعاودوا نطحنوهم يتخلطوا في الكاس الخلاط الكهربائي صافي. ونخويو هذا الخليط من الكاس ديال الخلاط الكهربائي نديروه في الاناء نرجعوه في الاناء وغادي نغطيوه بلاستيك الغذائي ونخليو هاد الفطائر ديالنا حتى كيخمروا. من بعد غنسخنوا المقله اللي ما كتلصقش تكون من النوع الجيد لانه حتى المقله ربع النوبات كيكونوا المقادير مضبوطين والفطائر هما هادوك تبارك الله. يعني نفس يعني جا هذاك العجين هو هذاك، وبعد النوبات كتكون المقله ماشي هي هذيك فما كتكملش لنا الوصفه. فردوا البال دائما المقله راه معروف اننا ديك المقله ما تنديروا فيها حتى شي حاجه، ما تنطيبوا فيها حتى شي حاجه، ومقله تكون من النوع الجيد ما كتلصقش، سواء يعني ديك المقله اللي ما كتلصقش اولا من ماده الجرانيت يعني على حسب اللي متوفر عندكم. غادي قلنا نسخنوا المقله وندهنوها بالزيت وغادي نوضعوا كميه من هذا الخليط على عافيه مهيله حتى نشوفوها نشفات من الجوانب. يعني باش تعرفوها بدات كطيب وخاصكم تقلبوها الجهه الاخرى باش ما تبقاوش كل ساعه تبغيو تقلبوها حتى كديفورما يعني ما كيبقاش عندها واحد الشكل وكتمحنكم. فدائما غادي ناخذوا المقله اللي ما كتلصقش ندهنوها بالزيت وغادي نديروا كميه بالمغرفه من كميه من هذا الخليط غادي نخويو وغادي نديروا عافيه مهيله. يعني العوينه ديال البوطه تكون ناقصه بزاف على عافيه مهيله حتى نشوفوها هذيك الجهه التحتانيه اللي منها البوطه غادي نشوفوها بدات كتنشف من الجوانب ما بقاتش عجينه، غنشوفها بحال بدات كتشمع بدات كتنشف صافي. غادي نقلبوها طيب من الجهه الاخرى ونبقاو نكملوا الكميه بنفس الطريقه. نبداو نهزوا بالمغرفه عافيه مهيله نخويو هذيك المغرفه ديال الخليط ونديروا فطائر الحجم اللي بغيتو. اللي عندها ديك المقله ديال 7 ديال الوجوه يعني ممكن انكم تبداو ديروها في دقه واحده دوك الفطائر غير عافيه مهيله. ونبداو دائما نشوفوا الجوانب راه هما اللي كيتجمعوا في الاول كنعرفوا ان صافي تحمرات وكنقلبوها للجهه الاخرى. نبقاو غادي بنفس الكميه اللي درناها نوضعوهم في وسط ديال واحد المنديل واحد السربيته ونغطيوهم ونخليوهم حتى نبغيو اننا تيجي ما بين
تيجي يعني مسفنج، وفي نفس الوقت تيجي ما بين مخنفر، فكيجي فيه واحد الشكل زوين صراحه. نتمنى على انكم تكون وصلتكم هاد الفكره. كيجيو زوينين، وديك الساعه على حسب كل واحد وشنو كيبغي يدير فيهم. ممكن تقدموهم مع زيت ارغان، كيجيو ممتازين مع الصلصه ديال الاملو، يعني املو زيت ارغان. ممكن مع زيت العود، مع زبده بلديه، مع العسل، اولا ديروا زليفات صغيورين من كل حاجه، وكل واحد من افراد الاسره يدهنها هاد الفطيره باللي بغى. نمشيو لاقتراح اخر، واللي هو واحد الغديوه اللي هي ساهله خفيفه ما بين الدجاج مشوي وطورتيه ديال الخضره. ومن بعد نبداو في الاستقبال مكالماتكم الهاتفيه. غادي ناخذوا بالنسبه هذا دجاج مشوي في الفران مع طورتيه ديال الخضره، وكيجي في الصراحه عرف الصوره تبارك الله. انا غادي نحاول ننزل هذا الشيء، وكيف قلت لكم جوج ديال الحويجات. الا عندكم شي ملاحظات تدخلوا الانستغرام تكتبوا سناء كناني، وخليوا لي في الخاص مثلا شنو الاختصاصيين اللي بغيتوا انهم يدوزوا معنا، شنو الملاحظات ديالكم على البرنامج، شنو الحويجات اللي تبغيونا ان نتكلموا عليها، الاضافات اللي نبغيو اننا نضيفوا. كذلك راه كنزل الوصفات مكتوبين، غير هذا الاسبوع حتى عيانه شويه، ولكن ان شاء الله غادي نرجع بالحماس باذن الله، الله يقدرنا. وغادي نحاول نحط هذه الوصفات سواء ديال هاجر واللي قبل منها ان شاء الله اللي عندي، غادي نحاول انني ننزلو في الانستغرام وفي الصفحه ديال الفيسبوك. يعني فين ما كتبتوا سناء كناني راه غادي يخرج لكم يعني هاد المقادير والطريقه. وبغيتكم على انكم تشوفوا الشكل النهائي ديال الوصفات. لا تبارك الله اللي دازوا معنا هذا الاسبوع، وكذلك يعني كل المستمعات، وكذلك الوصفات اللي تنقدم لعند المستمعات راه تبارك الله. والبارح نجاة من هرهوره اختصاصيه في الطبخ والحلويات اللي توحشناها بزاف، كتواصل معايا يعني في الخاص، الله يعطيها صحيحتها، وتوحشناها بزاف. وهي الصراحه مرات من ظروف اللي هي صعيبه، ربي ابتلاها بزاف ديال الحويجات، وكانت ما شاء الله عليها قويه، الله يقدرها ان شاء الله. والله يرحم ليها الخوت ديالها ويجدد عليهم الرحمات. فان شاء الله هي كتبلغ لكم سلام. وجدت مؤخرا الفطائر اللي بحال الكيش، يعني هو كيش ولكن بلا عجينه. راه كيجي زوين وتبارك الله، هي من يديها جا زوين بزاف. ووجداتو وصيفطات التطبيقات يعني في الفيسبوك، الطريقه ديالو سهله. هذا وصفه كانت قدمتها هاجر، وان شاء الله عما قريب تكون شي فرصه ونتواصل مع نجاة من هرهوره، لانه تبارك الله من بين المستمعات اللي كانوا كيشاركوا معايا في البرنامج، وكانت كتعطي داك الشيء راقي جدا بطريقه اللي هي مبسطه. وما ننساش يعني فوق ما كنتفكر واحد ديسير، واحد الكاطو بالبعويد، تبارك الله كيفاش هي صايباتو هذه سنوات، وبواحد الشكل اللي هو راقي لا في الشكل ولا في المذاق. فان شاء الله نرجعوا التواصل مع لاله نجاة في الوقيته اللي يناسبها. فكيف قلنا بالنسبه لهاد الدجاج مشوي مع هاد الطورتيه فرديه، كيف قلت لكم هاجر لعبت على اللوينات وعطى واحد المنظر زوين. ما غنشهيكمش اكثر، ولكن غنعطيكم المقادير والطريقه. وغادي نحتاجوا في المقادير قطع ديال الدجاج حسب اللي متوفر، يعني ناخذوا الدجاجه وغادي نقردوها على 6 على 8 باش تجينا طريفات. الملح، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، تحميره، معلقه صغيره ديال صلصه الصوجه، القزبر ومعدنوس، معلقه كبيره ديال عصير الحامض، راس معلقه ديال الهريسه، 2 دريسات ديال الثومه، 3 المعالق كبار ديال الياغورت بلا سكر. هادو المقادير ديال الدجاج مشوي. قلنا قطع ديال الدجاج حسب اللي متوفر. في العطريه الملح والابزار، السكينجبير والخرقوم البلدي والتحميره الحلوه، معلقه صغيره ديال صلصه الصوجه، القزبور ومعدنوس، معلقه كبيره ديال عصير الحامض، راس معلقه صغيره ديال الهريسه، 2 دريسات ديال الثومه، 3 المعالق كبار ديال الياغورت مسوس بلا سكر. بالنسبه للدجاج غادي ناخذ واحد الاناء وغادي نديرو فيه التوابل العطريه، وغادي نضيفوا ليهم شويه ديال الماء وشويه ديال الزيت النباتيه، وغادي نشرملو هاد الدجاج مزيان، وغادي نتكوه باش يشربوا هاد التتبيله ولا هاد القوام. وغادي نغطيو بلاستيك الغذائي ونخليوه حتى كيشرب هاد العطريه مزيان. عاد كنديروه في لاطه ديال الفران، ونغطيوه من الفوق. دائما نغطيوه بورق الطبخ، البابي كويسون هو الاول، عاد البابي الومنيوم. ما نديروش الومنيوم لاصق مع الماكله، يعني مع الفران، مع داكشي اللي حطينا في الفران صافي. وغادي نطيبوه كل سيده على حسب الفران ديالها، واش ديال الضو واش ديال الغاز. مهم قابلوه باش ما يجيش ناشف، باش ما يجيش كارم يعني صعيب في النضيغ، وفي نفس الوقت باش يبقى فتي، لانه بهاد منين نخليوه مشرمل، زائد انه 3 المعالق كبار ديال الياغورت بلا سكر، يعني ياغورت مسوس، راه بحال الشكل ملي كندهنوه بالمايونيز الدجاج كيجي فتي. فكيف قلنا
غادي ناخذوا الدجاج ونديروه في اناء وغادي نديروا فيه العطريه، يعني غادي نديروا الملح والابزار والسكينجبير والخرقوم البلدي والتحميره، ونزيدوا عليهم معلقه صغيره ديال الصوجه وشويه ديال القزبر ومعدنوس ومعلقه كبيره ديال عصير الحامض وراس معلقه ديال الهريسه وجوج دريسات ديال الثومه وثلاثه المعالق كبار ديال الياغورت مسوس بلا سكر، وغادي نديروا شويه ديال الماء وشويه ديال الزيت النباتيه ونشرملو مزيان هاد الدجاج ونتكوه باش تدخلو مزيان لداخل العطريه. نغطيو بلاستيك الغطائي في واحد الاناء وغادي نخليوه حتى كيتشرب هاد القوام مزيان. صافي نرجعو للثلاجه نخليو يتشرب مزيان هاد القوام. صافي من بعد ناخذوا لاطه الفران وغادي نفرشوها بورق الطبخ وندهنوه حتى هو، ونفرشوا نحطوا هاد الطريفات ديال الدجاج بهاد الشرموله ونغطيوه قلنا بالبابي كويسون. ودائما ملي نغطيو بابي كويسون ونديروا فوق منه الورق الالومنيوم ما نلصقوهمش على نخليو شويه مقبب، ولكن نضغطوا من الجناب على اللاطه باش ما يخرجش لينا ديك السخونيه وداك البخار يرجع فيه باش يجينا فتي ويطيب لينا، وفي نفس الوقت ما يتحرق ما حتى حاجه ما يجي كارم ما يجي ناشف. هذا بالنسبه للدجاج ها هو طاب، وغادي نرافقوه مع واحد الطورطيه. هذيك الطورطيه في الفران غادي فيها بطاطا مسلوقه مقطعه طريفات صغيورين، جلبانه خضراء مسلوقه، خيزو محكوك، بصله مشلضه رقيق، الفلفله يعني متوسطه نقطعوها طريفات، واحد الحبه ديال خيزو محكوك يعني قلتها، وشويه ديال الملح، الابزار، سكينجبير، الكمون، بودره ديال الثومه، جوج المعالق كبار ديال القزبر ومعدنوس وثلاثه ديال البيضات. وانتم غتضاعفوا الكميه على حسب عدد افراد الاسره عاوتاني. قلنا طورطيه في الفران فرديه، غناخذوا بطاطا غادي نسلقوها، بطاطا نقطعوها طريفات صغيورين مكعبات صغيورين باش يجيونا قياس واحد وحتى في المنظر ما تجيش كبيره. بطاطا قلنا مقطعه طريفات صغيورين مكعبات مسلوقه، جلبانه حتى هي مسلوقه، خيزو محكوك في الحكاكه الغليظه، بصله مشلضه، الفلافل خذوا الحمراء الخضراء الصفراء مقطعه طريفات صغيورين مكعبات صغيورين قد البطاطا. وقلنا في العطريه الملح، الابزار، سكينجبير، الكمون، بودره ديال الثومه، جوج المعالق كبار ديال القزبر معدنوس، وتقريبا 3 الحبات ديال البيض. ناخذوا واحد الاناء وغادي نديروا فيه ديك البطاطا مسلوقه مع جلبانه حتى هي مسلوقه مع بصله مشلضه رقيق مع الفلفله الوان مشحرين من قبل يعني في شويه ديال الزيت باش يعني حتى هو دابا الصراحه الفلفله هي مشحره والحمراء والخضراء والصفراء مقطعين مكعبات مع معلقه ديال الزيت ويتشحروا وينزلوا ما نخليوش تيهراو بزاف. وكاين اللي سبحان الله كاين اللي تيبغي الفلفله الالوان تكون مقطعه طريفات صغيورين وتكون يعني مغزه، يعني ملي ياكل مثلا اي اقتراح يحس سواء في شلاضه او لا غيره فكيبقى اختياري. اللي تيبغي الفلافل الالوان مقطعين مهم قطعوهم مربعات مكعبات صغيورين قياس واحد وديروهم مباشره. يعني كاين اللي كيبغي ياكل حاجه وتبقى ديك التغطيزات ديال الفلافل يعني الوان اللي مولفها في شلاضه خضراء، واللي ما بغاش راه يدير الطريقه ديال هاجر وانه ياخذ الفلافل الالوان ويشحرهم وعاد يضيفهم ويضيف خيزو محكوك ونديروا العطريه اللي هي الملح والابزار والسكينجبير والكمون والثومه بودره والقزبر ومعدنوس جوج معالق كبار. نخلطوا هذا الشيء مع 3 ديال البيضات فما فوق على حسب الكميه، نخلطوهم مزيان. ثم غادي ناخذوا القوالب الفرديه اللي عنده القوالب ديال السيليكون وما كيلصقوش يعني من النوع الجيد ماشي غير قوالب السيليكون وصافي، يعني من النوع الجيد اللي هي كاليتي مزيانه ياخذهم ويدير يهز بالمعلقه ويعمر هاد الخليط هاد التورتيه صافي ويدخلها للفران. اللي ما عندوش يدير هذوك القوالب ديال المول ديال الكيك فردي اللي كنديروا فيهم مادلين اللي كنديروا فيهم عفوا لي كاب كيك اللي تيكونوا 6 ولا 8 ونديروا فيهم كويغطات ممكن نديروا وحده ولا جوج على حسب عاوتاني هذيك الكويغطات ديال الكاب كيك يعني واش مزيانين واش حتى هي الكاليتي ديالهم مزيانه. الا كانت مزيانه نديروا غير وحده، ما كانش نديروا وحده نديروا واحد جوج ونبداو نهزوا بالمعلقه نبقاو غاديين حتى كنكملوا وندخلوهم الفران حتى كيطيبوا لنا وكينشف لينا داك البيض لان كل شيء واجد غير ينشف لينا يعني داك البيض يتجمع مزيان صافي. وكان نرافقوا هذاك الدجاج مشوي يعني في طبق التقديم اما نفرشوا المعدنوس من الجناب كمنظر ونحطوا دوك الطريفات ديال الدجاج ونرافقوهم في الجوانب بهاد التورتيه. ممكن نزيدوا الفرماج محكوك في اخر مرحله ملي يبدا يسخن يعني تطيب لينا يتشمع داك البيض ويتجمع ونديروا الفرماج محكوك ونخرجوهم ونرافقوهم. وكذلك نديروا واحد شليضه قدامهم تبارك الله نيت فعلا درت واحد التبصيل ديال الشلاضه بشكل اللي هو ساهل تبصيل مستطيل ودارت يعني خط ديال البربه خط ديال الكروم محكوك خط ديال الخيزو خط ديال الخيار خط ديال مثلا المطيشه المايس خط ديال الطون وصافي كل واحد تيه شويه راه كيجي واحد الطبق متكامل. وباذن الله في الويكاند تلقاو هاد الوصفات ان شاء الله محطوطين في مواقع التواصل. نتمنى تكون وصلتكم هاد الافكار وبالصحه والراحه.
Med Radio. Med